نشوفوا معايا واحد اللقطة في الدقيقة 90، الحكم ما غيسيفليش على ضربه جزاء لصالح طنجه. شوف شو اللي عبد البركان شادو معنقو، وحتى الفار ما غيتدخلش ويخلي الكره ملعوبه تلعب ما فيها والو. هنا ما كيتبان لكم بان بركان لو كون جات هاد اللقطة ديال الحكم ما غيسيفليش على ضربه جزاء. شوف معايا هنا في الدوريات راه كيتسيفلي عليهم بينالتي. واحد الماتش في الدوري الاسباني تسيفلي على بينالتي بحال هاد اللقطة تسيفلي عليها. شوف معنقو وراه فيها بينالتي هادي. علاش حيت الدقيقة 90؟ لا حيت بركان لا ما خصوش يتسيفلا. بركان خاصها دير البطولة وخاصها دير كاس العرش وخاصها دير الكاف. حشومه، واش راه اكثر من الدهن هادي. الحكم راه اكثر من الدهن هادي، راه عيب اصاحبي. شكون شوط المصداقية؟ شوف ما غاديش يمشي يشوف الفار، غيقول لهم لعبوا كره ما فيها والو. وفي الدقيقة 90 الا كون عطاهم بيلانتي كان غيكون ماتش اخر، حيت طنجه كانوا مزيانين.